إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميع آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ذلك لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالاعتصام بحبل الله المتين، ذلك لأن الله عز وجل يقول: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أيها الإخوة المؤمنون، المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها أمة واحدة، لا تجمعهم إلا كلمة التوحيد، كلمة الإخلاص، كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. وقد وحدتهم الشعائر الإسلامية، الكعبة المقدسة، القرآن العظيم، النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. هذه الأمة ليست نبتة برية أو حشائش شيطانية، إنها بعثت كما يبعث الأنبياء والرسل. إن هذه الأمة إنها بعثت لغرض سام ولهدف نبيل ولغاية عظيمة. فوحدة الأمة فريضة شرعية، ووحدة الأمة حاجة دينية. وقد أشار الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. أيها الإخوة المؤمنون، كان المسلمون في سالف أزمانهم وفي تاريخهم المجيد التليد متحابين متناصرين متراصين. كانت هناك دار الإسلام في العهد النبوي، وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم قائدهم ورائدهم وإمامهم وقدوتهم وأسوتهم. وكانت هناك الخلافة الراشدة التي تتمثل في سيدنا أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم جميعا. وكانت هناك الخلافة الأموية والخلافة العباسية والخلافة العثمانية. هذه الخلافات رغم إلاتها ورغم سوءاتها إنها كانت أوسمة فخارهم وتيجان رؤوسهم. هذه الخلافات كانت لها جولة وصولة، وكانت لها حول وطول. هذه الخلافات كانت لها أهمية كبيرة، حتى أحد خلفائها حينما رأى السحابة الممطرة فقال: أمطري حيث شئت فسيأتيني خراجك. هكذا كان الخلفاء يستطيعون أن يقولوا: يا مسلمون، يا أهل كلمة لا إله إلا الله، يا أمة محمد، هبوا لنصرة إخوانكم، هبوا لنجدة خلانكم وأصدقائكم في كل مكان. مرة أسر مسلم مؤمن من المسلمين في زمن سيدنا عمر بن عبد العزيز رحمه الله، وقد بلغ هذا النبأ عمر بن عبد العزيز رحمه الله، فإنه كتب إلى ملك تلك الدولة وقال: إذا بلغك كتابي فأطلق سراح هذا الأسير المسلم، وإلا غزوتك بجنود
أولها عندي وآخرها عندك. هذه الكلمة ما كانت مجرد تهديد وتخويف وإنذار وتنبيه، بل إنها كانت عملا وكانت سلوكا وتعاملا، ذلك لأنه كان يعمل بما يقول. ولعلكم سمعتم أن امرأة قد ظلمت وقد لطمت في بلاد الروم، وإنها صاحت وإنها استغاثت ومعتصماه. كانت هناك مسافة بعيدة شاسعة بين الروم وبين الخلافة العباسية، لكن هذا الصوت قد وصل، هذا الصوت قد سمع الخليفة العباسي المعتصم، فإنه شاور المنجمين لكنهم نهوه ومنعوه عن الهجوم والغارة، فإنه جيش الجيوش، وإنه جند الجنود لغزو الروم، وإنه فتح العمورية في ساعات قلائل. ذلك لأنه كان يقول: السيف أصدق إنباء من الكتب، في حده الحد بين الجد واللعب. أيها الإخوة المؤمنون، هكذا كان المسلمون أمة أقوى، هكذا كان المسلمون أمة أغنى وأقوى وأعدل وأنصف. لكن يا لضعف المسلمين في اليوم، يا لضعف المسلمين في هذه الأيام، أنهم يتقاتلون، أنهم يتناحرون، أنهم يتحاسدون، أنهم يتباغضون، أنهم يتدابرون ويتشاكسون، وأنهم يتناجشون. هؤلاء المسلمون إذا رأوا أحدهم يترقى ويتطور ويزدهر فإنهم لا يحبون ولا يودون أن ينال أخوهم المسلم في الدين لا في التراب والطين مكانة عالية وشرفا وعزة ومزية وخصيصة. هؤلاء المسلمون إذا رأوا حفوة طاروا بها فرحا، إذا رأوا حفوة طاروا بها فرحا، مني وما علموا من صالح دفنوا. هذا التقاطع، هذا التناحر، هذا التدابر، هذا التناجش قد عم وطم في ديار المسلمين. وكفاكم ذكرا أن دولة السودان التي هي دولة مسلمة، وإنها تشتمل على 97% من المسلمين، وإن الإسلام قد دخل في القرن الأول في زمن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه. هناك قامت جماعتان: جماعة القوات المسلحة السودانية وقوات الدعم السريع، كلتاهما تتقاتلان، كلتاهما تتناحران، وهناك تراق دماء المسلمين وتصفق دماؤهم، وهكذا تهراق. هكذا كان شأن المسلمين في هذه الأيام، رغم أنهم موحدون، رغم أنهم مسلمون، رغم أنهم مؤمنون. الإسلام يعلمنا أن نكون كالبنيان المرصوص وكالجسد الواحد. وقد بشر النبي صلى الله عليه وسلم، أو تنبأ النبي صلى الله عليه وسلم إلى هذا المصير المشؤوم فقال: دب إليكم داء الأمم قبلكم، دب إليكم داء الأمم قبلكم، الحسد والبغضاء وهي الحالقة. لا أقول تحلق الدين، لا أقول تحلق الشعر، بل إنها تحلق الدين. أيها الإخوة المسلمون، الحاجة كل الحاجة، المسؤولية كل المسؤولية، أن نتحد من أقصى العالم إلى أقصاه لنصرة ولنجدة إخواننا المسلمين، وأن نتضامن فيما بيننا، وأن نتحد في هذه المراحل الصعبة، وأن ندعو المسلمين إلى كلمة التوحيد وإلى كلمة الإخلاص وإلى كلمة لا إله إلا الله. هذا هو النصر المبين إذا فعلنا ذلك مع الله عز وجل. ذلك لأن الله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.